شدعوة شي مبتسمين بالصورة؟ وايد مبتسمة بالصورة. ليش يعني؟ ليش؟ دعوه عادي. لازم السالفه، تكفون سمعوها، ما ادري تكفون، ما ادري تكفون، الواحدة منهم. المهم، توني كنت بالرايه مجمع قاعد اتمشى وكذي، ولا واقفة قاعد اطالع لبس كذي، ولا واحدة واقفة يمي عادي كذي قاعد طالع، قاعد تحكي بالتليفون. انا واقفة يمها، كانت تقول: ايه زين، لحظة شويه، إيه baby شوي بس دني كذي. فجاة فجاة انا فصار فيني، قاعد تحاكيني بس قالت اسمي baby شوي شوي بس، okay. كانت تصورني، كانت طالع تليفون شي، تقول: لا، ما احب انا هالصوب، احب هالصوب، لحظة baby شوي. صوره ثانيه: okay، هذه حلوه، مشكورة baby. شكلها وعليكم السلام. شنو هذا بعد؟ انا بس ضحكت بوياها والحين قاعد اضحك، ضحكتني صراحة. يعني اقول لكم مواقف التصوير، والله لا انا ما افهم اللي يصورون ويحطون على وجهي فلتر الغزاله، يعني وجهي ليش بتغطونه؟ ولا اللي يكون معاه ياهل ويعطيني اياها عشان الصوره، والياهل يبكي يبكي وغصب لا مع الياهل، الا الياهل بالصورة. اما الشيء اللي ما افهمه، لا هذه ما تنفهم عاد، تصور معي، تخلص، بعدين تقول لي: مشكورة فوز. شنو؟ او كذي يعني واحدة تقول لي: نهى، انا وايد احبك. اقول لها: تصدقين انا اموت على نهى بعد. ساعات احس الناس يشوفونا كذي شيء مو اوادم، شيء كذي. وفي نوع اللي يختبر ذكائك، هذا يصيدك، تيلك كذي تقول: baby شلونك؟ زينه، okay. تقول لك: انا قبل 6 اشهر صورت معاك، تذكريني؟ عاد انت هني لازم تصيدينها، يا تقولين ايه يا تقولين. انت هني تبين تراعين مشاعر البنت، فتقولين لها: ايه يا حلوه، تتذكر. فشو تقول لك؟ تذكرين اسمي؟ لا، لحظة لحظه. فوالله انا قمت اقول الصدق صراحه: لا والله ما اذكر، والله انا ما اذكر، انا ما اذكر شنو كليت امس والله العظيم. وفي النوع اللي بطها بوجهك، احبهم هذول. اول ما تشوف وجهي: وانت احلى بالصج، وش علامش بالسناب شي وجهك هالكبر؟ والمشكلة لما تسالها هالسؤال تسكت، تنطر اجابه، فانت يصير فيك: ايه، لان الكاميرا، تدرون، العدسة قدام. وفي النوع اللي يا حياتي موah ودي ابوسهم كذي، يعني انه بيشجعوني: baby، ما لك شغل باللي يسبونك، والله ما لك شغل فيهم. فانا مخي يصير فيني: منو سبني؟ أمي لحظه، في احد سابني؟ ايه، هذه اللي قالت عنك ما شنو، ما لك شغل فيه. فانا يصير فيني: منو هذه؟ لحظة لحظة لحظه، لا لحظه، منو هذه؟ قال ما استانس بشوفتهم، يصير مخي: لا، منو سابني؟ لحظة لحظه، شنو هذا؟ لحظه. رحت على حديقة الشهيد جاي هني من زمان والله، يعني ولهت عليها، قلت لازم اطق كرت، لازم. زين كمل. المهم، النوع اللي هم ما ينفهم والله العظيم، هاي اللي من بعيد. انتوا عبالكم انهم منخشين؟ لا، مو منخشين. اسوي لها شيء، تسوي لي كذي، عادي، بس ما افهم، ما ادري، يمكن في شيء ما افهمه.